كويسة؟ أنا كويس، أنت كويس؟ أنا بخير. أنت اللي ماشيك في حتة مقطوعة زي دي؟ أنا كنت مروحة قلت أمشي من طريق أسرع. بس هو أنت اسمك إيه؟ أنا اسمي شريف. وأنتي؟ اسمي زينة. شكرا قوي بجد يا شريف، أنا مش عارفة أقول لك إيه، بس أنا متأخرة ولازم أمشي دلوقتي. لا ولا يهمك عادي. طب استنى أوصلك. متتعبش نفسك بقى. لا لا تعالى عادي. انت اللي عامل ايه؟ والله كنت لسه بحكي لسلمى على اللي انت عملته امبارح. مهنا قولي لنا نتقابل النهارده. شريف فاضي نتقابل النهارده؟ بس الخروجه كانت رايقه امبارح. انا عن نفسي انبسطت. كنت فين بقى؟ تلاقيه كان بيكلم زينه بتاعت امبارح. بصراحه كده كنت بكلمها، مش عارف اوصف لكم جمالها ولا شكيتها. البنت قمر كده في نفسها. يا عم رايح نفسك، كلهم شبه بعض. النهارده ما تسلمش قلبك لواحده غير لما تكون متاكد انها بتحبك. فاضلكوا ايه؟ انا اصلا مش فاضلكوا. اروح بقى اجهز نفسي عشان اروح لها. والله لا تاخد خازوق عنب. زي الملايكه في شكلها، قاعدة في قلبي جوا منه لوحدها. حبك ده عامل مشكلة، كتبتي اسمك جوا قلبي في سلسلة. قلبي طبي طبة، أنا حبيت المربى. أنا شفتك قلبي ودى، أعمل فيه إيه؟ خدني في عالم تاني، وداني بعيد أهياني. حبيتك أنا في ثواني، يا بنت الإيه؟ أنتي الوحيدة في قلبي فقط، كل البنات جنبك عينك شوفهم غلط. قلبك ده ملكي لوحدي انا، انت هدية بعتها لي يا ربنا. أمورة والمصحف تنسى المحطوط في المتحف، بصراحة مش هقدر اوصف كل الجمال. انت تفاح مقشر اجمل من كل البشر، دول ده وانت هامر ولا في الخيال. لو غبت عني بكون وحيد، طول ما انتي جنبي بكون مبسوط قوي وسعيد. قاعدة في قلبي ومربعة، انتي لوحدك عندي يا بنت باربعة. قلبي طبي طبة، يا من جاية في مربى. تسلم ايد اللي ربى يا عالجمال، ياللي جمالك زيادة، ده انتي القلب السعادة. بعدك مش محتاج حاجة، ده انا عالي العال. ايدك في ايدي، ده انا بنسى الخوف، مش ممكن اسيبك تحت مسمى اي ظروف. انتي بقيتي عشقي وادماني انا، من يوم ما عرفتك وانا بقيت اسعد انسان. لو عدى يوم وما شفتكيش، اليوم بيكون بعطي قوي وماشي بشويش. وما بشوفك بفرح اوام، ولساني بينطق ويقولك احلى الكلام. قلبي طبي طبا، انا شفتك قلبي ودى. خدني في عالم تاني، حبيتك انا في ثواني. يا بنت قلبي طبي طبا. هيا يا حبيبتي، مفيش حاجه عجبتك من دول؟ هو انت شايف ان في حاجه من دول هتملى عيني؟ في ايه يا بنتي، كل دوت مفيش حاجه عجباكي؟ اسكتي انت خالص. معلش انا والله بس اخر الشهر هقبض واجيب لك اللي انت عايزاه. يعني انت كمان نازل معايا معاكش فلوس؟ ايه يا بنتي الاحراج ده؟ سيبيها يا سلمى، اصل الزينة ما تعرفش ايه عندي. دي لو طلبت لبن عصفوره بقولها دي بقت كل حاجه في حياتي. يا بنت اللعيبه، حظك دايما بوم. بس هي ازاي بتعرف تضحك على الناس كده؟ الو
الو يا عمر عامل ايه؟ معاك عادل. عادل مين؟ عادل مين؟ عادل يخرب بيتك برنس الجامعة 4 سنين. ايوه عادل بتاع الجامعة. عامل ايه؟ وحشني. المهم انا كنت بعزمكم النهاردة على عيد ميلادي. ها عيد ميلادك وهي دي فرصة تتفوت طبعا لازم نيجي. وحشني يخرب بيتك. عامل حفلة كبيرة وهستناك انت وشريف وميدو. اوعى تنسى. هجيب لك شريف وميدو والعيال كلها ونجيلك. ماشي يا علي. يلا ماشي مستنيكم النهارده. سلام. في عم شريف بقول لكم ايه لو احنا مش رايح الواد ده من زمان مش بنزل من زور من ايام الجامعه. يا عم شريف انت وش فقر خلينا نروح نبسط شويه. هم شايفين كده اكلم زينه واجيبها معايا اهو بالمره توريها ان معارفك تقال وتبقى ضربت عصفورين بحجر. هو ده الصح. ابدا. فيلا حلو قوي بصراحه. ما كنتش عارف ان ليكم معارف تقيله قوي كده. يا بنتي عادل ده برنس الكليه 4 سنين واجهه برضه. ما كنتش عايز لاني اجي. انت ما كنتش تعرفي عادل ده اصلا؟ لا ما اعرفوش. هو احنا هنفضل نتكلم كتير؟ جروني في قلب مشاكل اخر مره بركم حامل قلتوا عامل واسال كامل مين بيدافع مين بيهاجم مين بيحط الخطه ومين بينفذ والتاني قاعد على طول. مين هيعمر مين هيدمر الظلمة وهي طول. مين اللي اهبل مين اللي اعور. طب مين بقى تحت ومين بقى فوق. مين بيرزع مين بيخبط مين بديل ياخد يستعبط. انا بستعجب لما بقول لما بنفذ احط الجول بلاقي الشبكة في وشي بحشر وحش وانا المسؤول. دايب تعيد له بقى عشان عادل جاي. عبدوله سونس. طيب عامل ايه يا حبيبي؟ الاخبار ميدو. عادل ازيك؟ الاخبار عامل ايه؟ شريف ازيك يا حبيبي؟ ايه مش تعرفنا؟ انا زينه. زينه وسلمى. ازيك سلمى؟ الاخبار عارفه زينه شريف ده كان اكتر واحد مكتئب في الكليه. لا والله مش مكتئب ولا حاجه بس بحب اضحك على الناس. يا شريف انا بهزر معاك. شكلك كده مش عارف ايه والله. كفايه يا جدعان انتوا هتربوا غم ولا ايه؟ حاجه عيد ميلاد. طب يا جماعه انجوي انتوا انا هاجي لكم كمان شويه. سونس. طيب يا قلبي. نبست. بالعكس يا شريف عادل كان لطيف جدا معانا ولا ايه يا سلمى؟ هو الشيك بس متعصب شويه. انا فاهمه ليه. ايه يا عم انت مش عارف بتكلم ازاي؟ انا اصلا مش عايز زيزو. يلا انت تلح انت بارد انا برنس انا جامد شارع الرمش احلى واحد ما تترسمش يا ابو قلبي جاحد. يلا بسرعة هاتي النمرة الحب ولع وانتي تلمة جبت اخري فاضل لي سنة. ولا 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 ولا. اسمع مليون دولار يسيحوا عادي انا من امبابة وانتي من المعادي. مش جاي لي ايفون في عيد ميلادي انا جاكي شان بيحكي انجازاتي. ولا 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 ولا. يا بنت ده انا بروسلي خليته يرقص لي عضلاته ببطنه وانا عضلاتي في قلبي راكن الفراري اصل التانك فاضي انا كل راسي مالي ضايع في انبساطي. ولا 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 ولا
قولي لي ازاي القمر ده لحد دلوقتي لسه ما ارتبطش؟ تقدم لي كتير بس لسه ما لقيتش الحد المناسب. يعني افهم من كده ان انت ما بتحبيش حد؟ ده شريفة. طب بص يا زينة، انا هديكي فرصة تخلصي موضوعك مع شريف ده عشان انا مش هستنى كتير. بس السيتي عامله ماتش حلو قوي، هم مش هيسيبوك يكسبوا اصلا. هالاند يلا هناك، يلا هناك لعيب لعيب هناك جول. جميله يا ابني، سيب التليفون ده عشان تتفرج على الماتش. يا عم مش عارف في ايه، بقالك 18 24 عليها مش بترد عليا. بقول لك ايه، مشاكلك دي حلها بعيد عننا، عايزين نتفرج على الماتش. جول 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 يا ابني. سلام عليك يا زينة، الواد المتعلق في رقبتك بقاله 3 سنين ده مش حرام يا سلمى؟ وهو القمر اللي قاعد قدامك ده الخروج معاه ببلاش من غير فسح وهدايا؟ ايوه يعني هتتجوزيه في الاخر ولا لا؟ عشان تعبان عليا بجد. اتجوزه دي صعبه، انا طموحي اكبر من كده بكتير، وبعدين انا عيني على عريس لقطه مش الواد المايع ده. يا شريف لو تعرف بحبك قد ايه، وان انت فعلا ما تستاهلش البنت المصلحجيه دي. مالك يا سلمى سرحانه في ايه؟ لا لا مفيش. ايه يا حبيبي، جبت لي الموبايل اللي كان نفسي فيه؟ عامل لي مفاجاه. طيب ماشي، انا قاعده انا وسلمى مستنياك في كافيتيريا النادي. متتاخرش. باي. ازيك يا لطفي؟ جاهز حاجه قلتلك عليها؟ كل حاجه جاهزه، البدله جاهزه تمام. اظن مفيش احلى من كده. الف مليون مبروك يا عريس. حبيب قلبي. عريس؟ انا كل اللي في بالي. بنتي دي ما تنزلش من زور. انت اللي هتكون خسران في الاخر. بص يا عمر، شريف عارف هو بيعمل ايه، وبعدين ده بيحبوا بعض بقالهم 3 سنين. بص يا عمر، زينه دي غير كل البنات اللي انت عرفتها، حاجة مختلفة كده. أقول لك إيه ولا إيه بس؟ وعلى فكرة أنا رايح النهاردة اللي أنا عايز أقدم لك. ألف مبروك مقدماً، وحساب البدلة دي عندي. أخويا عايز أفهمك حاجة، أنت مش داخل في هزار، ده جواز وخطوبة والحوار كبير. شكراً على النصيحة يا معلم، وبقول لك إيه؟ تعالى معايا النهاردة عشان أظبط لك صاحبتي. هاي يا بنات عاملين إيه؟ جبت لي الهدية اللي قلت لي عليها؟ إيه دي؟ إيه ده؟ عارف الناس على بعض طيب؟ سلمى عمر ازيك؟ ايه طيب عامل ايه يعني؟ ايه بيعملوا هنا غسل بنات حلو، محتاجين نتمشى كده نشوف الدنيا. ماشي. تصدق اول مره في حياتك تعملها صح. طب اقعد، مفيش. خلاص يا عم بهزر، امشي اقعدي. ازيك يا سلمى؟ ازيك يا عمر؟ نبدا نسلم على بعض كتير. انت زمانك دلوقتي بتقول عليا ان انا بنت مش كويسه، وان انا زي اي بنت انت عارف. ليه بتقولي كده؟ حتى شريف لسه بيشكر فيكي. شريف؟ استنى كده، انت قلت ايه؟ شريف بيشكر فيا انا؟ ده بقاله 3 سنين يا ابني مش شايفني. الظاهر ان شريف كده كان عنده حق. عنده حق في ايه بقى؟ سلمى انت بتحب شريف، اصل انا مش لاقي تفسير تاني. سبحان الله، انت بتحبيه وهو بيحب واحده تانيه. بص يا عمر، زينه واخده شريف فسح وخروجات وبس، مش اكتر من كده. ده راح يطلبها للجواز دلوقتي. للاسف زينه متقدم لها عريس معاه فلوس وخلاص هتوافق عليه. ده هيموت فيها. لازم نكون جنبه. سلمى انا صاحب ما ينفعش يضيع، انت اللي لازم تكوني جنبه. طبعا دلوقتي انت مستنيه تعرفي المفاجاه. عماله اقول ساعه ولا فستان ولا موبايل. يا بنتي نفسي مره تفكيرك يروح بعيد عن الهدايا دي. طب يلا قول. انا بحبك. بتهزرش؟ انا ما بهزرش والله. بص انا عايز اقول لك بصراحه انك بقيتي كل حاجه في حياتي، واني في كل ثانيه بفكر فيك، عشان كده عايز اقدم لك. شريف انت فاجئتني. مش فاهم. يعني انا متقدم لي عريس. وده مين بقى ان شاء الله؟ شريف كل اللي هقدر اقوله لك ان انا مش هينفع اكمل معاك.
للدرجه دي فردت فيا حب 3 سنين وانت عليكي؟ انا ماشيه جايه معايا سلمى ولا قاعده؟ لا ريحي نفسك سلمى قاعده. في انا مش سليم حاسس ان كتاب قديم مركوم في رف مش عارف اوصفه جمالها ولا شكيتها بنت قمر كده في نفسها جوا مني كلام كتير ما بقى. طب استنى اوصفك. لا لا تعالى. انا مش سليم حاسس ان يا بنتي نفسي مرة كتير تروح بين الهدايا دي جوا مني كلام كتير ما بقولش حرف شكلها عايز تقدمني الدنيا مالها ما عنداني والفرحة غايبة وسايباني والجرح متمكن مني بيروح ويرجع من تاني أنا خدت على دمعة عيني وعشرت خلق بتزيني الدنيا حلفة تزعلني ولا مرة عرفت ترضيني الدنيا مالها ما عنداني والفرحة غايبة وسايباني والجرح متمكن يا عم مش عارف في ايه بقالك من شهر وبعدين عينيها مش بترد عليا بقولك ايه مشاكلك دي احنا بعيد عننا انا كل يوم عمال بشيل بس في هموم مش لاقي حل خلصت خلاص غلطتي اني وفيت لناس والكل قل انا كل يوم عمال بشيل بس في هموم مش لاقي حل خلصت خلاص غلطت اني وفيت لناس والكل قال الدنيا مالها ما عنداني والفرحة غايبة وسايباني والجرح متمكن مني بيروح ويرجع من تاني انا خدت على دمعة عيني وعشرت خلقت تزيني الدنيا حلفة تزعلني ولا مرة عرفت ترضيني الدنيا مالها ما عنداني والفرحة غايبة وسايباني والجرح متمكن مني بيروح ويرجع من تاني انا خدت على دمعة عيني عجبك حالك كده؟ انا بقالي اسبوعين ما شفتكش وانت ما بتاكلش ولا بتشرب ولا بتعمل اي حاجه وقفت حياتك كلها على واحده مش بيبقى لنا غير نفسنا في الاخر حاول تخلي بالك على نفسك مش عشان واحده راحت يبقى الدنيا وقفت انت في قدامك كتير بس انت مش شايف كويس كل ده ليه بقى؟ عشان حتة عيل تفل. انت من امتى كنت بتشرب سجاير؟ انت كنت اكتر واحد فينا جسمك حلو. انا مش عاوز اشوفك. ادي نفسك فرصة تانية. حب الحياة حياة بتقفش على حد ياما ناس جت ياما ناس راحت بس هما في الأول والآخر ناس الدنيا ما بتقفش على حد اسمع مني سلمى ادي لنفسك فرصة تانية
سلمى. لا يا سلمى انا مش قادر انزل. حاضر. هو انا ازاي يا سلمى ما كنتش واخد بالي منك بجد؟ انا مش عارف اقول لك ايه. انا بحبك يا شريف. سلمى اللي شفتك الدنيا وما فيها وانت ولا حسيت بيها. بالعكس انا كنت حاسس بكل ده بس ما كنتش عارفه باين. سلمى تقبل تتجوزيني؟ بص يا بسبوسه انا العارس وانت العروسه قاعدين في كوشه. طب بص يا معزم نفرح ونهش ونزق اليوم. قوموا يا قاعدين قوموا يلا هنعمل كده كده كده. نفرح نرقص نعمل كده كده كده. تعرف فك التكشيره كده علشان احلى عروسه هنا. انا العريس انا العريس انا العريس انا العريس انا العريس انا العريس انا العريس. انا العريس انا العريس. صافك اول يوم عيني فيها شافتك. قلبي بدا يتكلم قال لي خلاص حبيتك. فضلت امشي راقي كده لحد بيتك علشان اعرفه لما اروح اجيب شبكتك. انا العريس انا العريس انا العريس انا العريس انا العريس انا العريس. قوموا يلا هنعمل كده. ايوه فاكره يا حبيبي لما فضلت تعاكس وساعتها قلت في بالي انك واد مشاكس وما جاش في بالي اني اكلمك كده فاكس ولقيتك فجاه قدام بابنا كده كابس. انا العروسه انا العريس انا العريس انا العريس انا العريس انا العريس انا العريس. من بعد الليله انا هبقى شخص تاني قصدي معايا ست البنات اللي عجباني. هتكمل ايوه معايا عمري اللي باقي. قولها كده كم شهر هتبقي ام عيالي. انا العريس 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 انا العريس. قوموا يلا هنعمل كده كده. ايوه فاكره يا حبيبي لما فضلت تعاكس وساعتها قلت في بالي انك واد مشاكس وما جاش في بالي اني اكلمك كده فاكس ولقيتك فجاه قدام بابنا كده كابس. انا العروسه انا العريس انا العريس انا العريس انا العريس انا العريس انا العريس. من بعد الليله انا هبقى شخص تاني قصدي معايا ست البنات اللي انت ما بتزعيش من اسطوانات كل يوم دي بقى ولا ايه؟ ايوه زعق بقى وعلي في صوتك. ما هو ده اللي انت فالح فيه. بقول لك ايه؟ وانت مش هتبطلي نكد بقى؟ مش لما تبطل القرف اللي انت بتعمله الاول. ايه ما بتشبعش رمرمه؟ لا ما بشبعش عشان انسان قذر وزباله شبه الاشكال اللي بتعرفها. ايوه عشان كده انا عرفتك. ما تنسيش نفسك. انت نسيت يا حبيبي كنت بتجري زمان ورايا قد ايه؟ وندمت والله ندمت وما بقتش طايقه ابص في وشي. خلاص انا سايبه لك البيت وماشيه. غوري في 60 داهيه. يا سلمى يا سوسو. ايه يا حبيبي؟ حمد الله على السلامه. الله يسلمك يا حبيبتي. بقول لك ايه، انا محضر لك خبر حلو قوي. وانا النهارده محضر لك مفاجاه جامده. بس قول انت الاول. طيب يا ستي، انا اترقيت ومسكت منصب كبير قوي في الشركه. الف مبروك يا حبيبي، بجد تستاهل. اقول لك بقى انا مفاجاتي. قولي. انت هتبقى اب. بتهزري؟ لا طبعا بتكلم بجد. اه والله هبقى اب. ايوه بجد بجد.
مش مصدق انا مش هلم بيك. جالي شريف، انا فكرت كتير وعرفت ان انا غلطانه، وانا عايزه اقول لك ان انا بحبك ويا ريت نرجع زي الاول. مستحيل، انا دلوقتي راجل متجوز وبحب مراتي، مراتي بتحبني قوي. اتمنى ما اشوفكش تاني ولا تجيلي هنا. ايه يا حبيبتي؟ طالع على السلم. بقول لك انا عايز استضيفك ان انت نورتنا في الفيلم. قول لي راجل استضافه ايه يا عم؟ انت مش شايف ايوه انا انا لسه جاي من دبي وبتاع فاهمني، والحمد لله يعني ربنا رزقني بطياره، فنزلت لسه راكنها قدام شويه. حضرتك راكنها قدام؟ قدام شويه. طب ينفع ناخد لفه؟ لا. وده كان معانا الحاج حمو اهاب. هو انت اسمك ايه؟ اسمي محمد. اخواتي وحبايبي، انا جاي ابارك لاخواتي طبعا على فيلم حب من طرف واحد. فيلم جميل وان شاء الله هيبقى فيه شغل جميل وابداع حلو. اتحمل جوب ومها وشهاب الدين ومصطفى وشيمي وكل الابطال في الفيلم، بجد فيلم جميل وان شاء الله انتظروا حاجه قويه منهم اكيد يعني. ايه في ليه؟ طيب بس ما تسيبنيش عادي، واحدة كده واحدة كده، واحدة ليك واحدة ليك فاهم عشان الفيلم.
كلمة أو كلمتين حلوة بلدي حلوة بلدي بتشجع البرتغال في كأس العالم عاجبك اللي انت فيه ده؟ انا بقالي اسبوعين ما شفتكش وانت ما بتاكلش. والله الواحد فرحان بيهم والله. بص حيالا من طرف واحد ان شاء الله هنعمل فيلم قصه عريس العريس